بيي في موضوع هيك كتير محيرني وحابب اخذ رايك فيه. لك يا ابني، لكن لشو انوجدنا نحن البيات؟ اي والله، الله يديمكن فوق راسنا وما يحرمنا من النصايح. والله يا بيي ما عنده كبير لازم يدور على كبير. ولو بقى لكان لهالبحصة بقى. بالله بالله حاسس انه في ورا الحكي شيء. اي بحضي دي والله بتلقطها وهي طايرة، يعني ما تواخذني بيي والله حلا، شايف انه حلا ما حلا. هي حلا حلا، بس شو هي؟ بيي شو رأيك هيك مثل أبي يقولوا بالغني نوينة عجاز نوينة. بقى شو بتنصحنا نتجوز ولا لا؟ لا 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 لا، كيف لكين كيف لكين؟ انصحني انصحني بيي، يعني ما تواخذني انت كبيرنا والرأي رأيك. يعني بدك تتجوز يا بيي تجوز، بس بدي قلك ولازم تعرفها، ترى اللي ما بيتجوز بيموت موتة مشرشحة. اي ليه بالله فيها وجهة نظر، بس بيي كيف لكان اللي بيتجوز؟ والله والله مثل ما انك شايف بيعيش عيشة مشرشحة. أي.